السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حصة اليوم خاصة بالتثبيت والمراجعة في مادة النشاط العلمي المستوى الرابع. أتمنى أن تكونوا بخير وأن تتابعوا معنا هذه الحصة. حصة اليوم خاصة بالتثبيت والمراجعة في مادة النشاط العلمي. العنوان هو مصادر الضوء المألوفة، وسنتعرف أيضا على بعض الأجسام الشفافة ونصف الشفافة والمعتمة. لدينا مجموعة من الأهداف نريد تحقيقها إن شاء الله في هذه الحصة لنتعرف عليها. إذن الهدف الأول هو التعرف على مصادر الضوء المألوفة. كما تعلمون درسنا في الحصص السابقة مجموعة من المصادر الضوئية، المصادر التي تعطينا الضوء. سوف نحاول التذكير بهذه المصادر لتثبيتها إن شاء الله. نمر الآن إلى الهدف الثاني. الهدف الثاني هو التمييز بين المصادر الطبيعية منها والاصطناعية. إذن سوف إن شاء الله نحاول أن نميز بين المصادر الطبيعية التي خلقها الله عز وجل والتي لم يتدخل الإنسان في تشكيلها أو في صناعتها، وبين المصادر التي تدخل الإنسان في صناعتها وإبداعها. سنميز بين هذه المصادر. ثم الآن نمر إلى الهدف الموالي. إذن سنتعرف في هذا الهدف على ما هي الأجسام الشفافة، ما هي الأجسام نصف الشفافة، ثم ما هي الأجسام المعتمة. سنحاول أن نميز بين هذه الأجسام وكيف ذلك. هذا ما سنتعرف عليه في حصة اليوم إن شاء الله. أتمنى أن تكونوا خذوا ورقة أو دفتر وشاركوا معنا إن شاء الله لإنجاح هذه الحصة. أولا نبدأ بالتذكير بالمكتسبات السابقة التي رأيناها لنذكر بها أنفسنا ونعرفها، حتى وإن كنا نسيناها يمكننا أن نتذكرها من جديد. المكتسبات السابقة. أولا مصادر الضوء. لقد تعرفنا على مجموعة من مصادر الضوء في الحصص السابقة. نمر إلى المكتسب الآخر، الأجسام الشفافة ونصف الشفافة ثم المعتمة. إذن تعرفنا على بعض خاصيات هذه الأجسام، كل على حدة، كل جسم على حدة. تعرفنا على هذه الخاصيات. ثم الظل، كيف يتشكل الظل ولماذا يتشكل الظل. هذا أيضا رأيناه في الحصص السابقة. نمر الآن إلى التذكير بهذه المصادر. لنبدأ أولا بمصادر الضوء الطبيعية والاصطناعية. إذن سوف نحلل مجموعة من الصور. هذه الصور سوف تساعدنا على التمييز بين هذه المصادر المختلفة والمتعددة. لنبدأ على بركة الله. إذن النشاط الأول هو تحليل لهذه الصور كما قلت سابقا. إذن لنبدأ بالصورة الأولى. ماذا تلاحظون في الصورة الأولى؟ لاحظوا جيدا، الصورة واضحة جدا. ماذا تلاحظون؟ ماذا تمثل هذه الصورة؟ ماذا تمثل؟ رائع، جيد، إنها الشمس. هذه الصورة هي صورة للشمس. جيد. إذن ماذا تعطينا الشمس؟ ماذا تعطينا الشمس؟ جيد، رائع، الشمس تعطينا الحرارة. جيد، رائع. وأيضا تعطينا ماذا؟ تعطينا أيضا الضوء. إذن الشمس تعطينا الضوء وتعطينا الحرارة. هل يمكن للكائن الحي سواء كان إنسانا أو حيوانا أو نباتا أن يستغني عن الشمس؟ لا يمكن. جيد، رائع. إذن لا يمكن للكائن الحي أن يستغني عن الشمس. جيد. إذن هنا نمر. إذن الشمس مصدر ضوئي. هل الشمس خلقها الإنسان، أبدعها الإنسان، صنعها الإنسان، أم هي موجودة في الطبيعة خلقها الله عز وجل؟ رائع، جيد. الإنسان لم يتدخل في صناعتها بل خلقها الله عز وجل وهي موجودة في الطبيعة. جيد، رائع. نمر الآن للصورة الموالية. لاحظوا جيدا، ماذا تلاحظون؟ جيد، رائع، إنه القمر. إذن القمر ماذا يعطينا في الليل؟ ماذا؟ جيد، رائع، يعطينا الضوء. إذن هو أيضا القمر هو أيضا ماذا؟ جيد، هو أيضا مصدر من مصادر الضوء.
إذن القمر هل خلقه الله عز وجل أم تدخل الإنسان في صناعته وإبداعه؟ رائع، جيد، القمر خلقه الله عز وجل. إذن كما رأينا بأن الشمس خلقها الله عز وجل ولم يتدخل فيها الإنسان، وكذلك القمر خلقه الله عز وجل ولم يتدخل فيه الإنسان. إذن هذان المصدران هما مصدران نعم جيد طبيعيان موجودان في الطبيعة، خلقهما الله عز وجل. إذن جيد. لنمر الآن إلى الصورة الموالية. ماذا تلاحظون؟ لاحظوا جيدا، إنها كثيرة ومتفرقة ومتشتتة. لاحظوا هذه الصورة، ماذا تلاحظون فيها؟ ماذا تمثل هذه الصورة؟ جيد، إنها النجوم. رائع، إنها النجوم في السماء. جيد، نعم، النجوم ماذا تعطينا في الليل؟ هي أيضا ماذا تعطينا؟ رائع يا صغار، جيد، ممتاز، تعطينا أيضا الضوء، فهي أيضا مصدر للضوء. جيد، رائع. إذن النجوم فهي أيضا مصدر للضوء. رائع. النجوم، هل يمكن للإنسان أن يخلق نجما؟ هل رأيتم أو سمعتم أن إنسانا خلق نجما أو صنع نجما؟ هل سبق لكم أن رأيتوا ذلك أو سمعتم بذلك؟ نعم، جيد، لا، لم نسمع. جيد، لم تسمعوا. إذن هي خلقها الله عز وجل. إذن هي مصدر نعم، جيد، هي مصدر طبيعي للضوء. جيد. إذن نمر الآن إلى الصورة الموالية. لاحظوا جيدا هذه الصورة. لاحظوا هذه الصورة، هي صورة معبرة وواضحة. ماذا تلاحظون في هذه الصورة؟ رائع، جيد، إنه البرق. لاحظوا البرق. ماذا يعطينا أيضا البرق؟ لاحظوا هذه الصورة، عندما تكون هناك أمطار وبرق ماذا يعطينا؟ يعطينا ضوء. جيد، ضوء في لحظة معينة. جيد، رائع. إذن يعطينا الضوء. البرق، هل يستطيع الإنسان أن يصنع برقا؟ هل سمعتم أن إنسانا خلق برقا؟ لا. إذن هو خلقه الله عز وجل ولا علاقة للإنسان به، لم يتدخل الإنسان في نشأته وتكوينه. جيد، رائع جدا. إن البرق إذن فهو مصدر رائع، إذن هو مصدر طبيعي للضوء. نمر الآن إلى الصورة الموالية. ماذا تلاحظون؟ انظروا، إنه جيد، إنه اللهيب. جيد، رائع، إنه اللهيب. إذن ماذا تلاحظون؟ إنها النار. رائع جدا، رائع، إنها النار. هنا التساؤل مطروح، هل الإنسان تدخل في صناعة واكتشاف النار أم يمكننا أن نجد النار في الطبيعة بشكل عادي؟ يمكنك أن تخرج وتجد نارا مشتعلة من تلقاء نفسها في الطبيعة، هل هذا ممكن؟ هل سبق لكم أن رأيتم النار تشتعل لوحدها؟ خرجت من منزلك إلى الشارع مثلا وفي لحظة من اللحظات اشتعلت النيران لوحدها، هل هذا ممكن؟ لا. جيد، هذا غير ممكن. إذن الإنسان يتسبب في إشعال النار. جيد، إذن هنا الإنسان شارك في صناعة المواد التي تساهم في إشعال النار. جيد، مثل ماذا؟ مثل الولاعة أو عود التقاب. جيد، إذن هذا مصدر، هل هو طبيعي موجود في الطبيعة أم صنعه الإنسان وتدخل في اكتشافه؟ جيد، رائع، هذا مصدر صنعه الإنسان وتدخل في اكتشافه. تدخل الإنسان في اكتشاف النار. إذن ماذا نقول؟ هل سنقول أنه مصدر طبيعي موجود في الطبيعة؟ رائع، جيد، إنه مصدر اصطناعي شارك الإنسان في صناعته وإنشائه. جيد. نمر الآن إلى النشاط الموالي. انظروا، من منكم لم يستعمل هذه الأداة في المنزل؟ سواء بالنسبة للبيوت في القرى أو عندما ينقطع التيار الكهربائي عن المنزل. قد نستعمل ماذا؟ قد نستعمل الشمعة. جيد، إذا لاحظوا الشمعة، هل هي موجودة في الطبيعة أم صنعها الإنسان أم اكتشفها الإنسان؟ إذا الشمعة، نعم، جيد. هل يمكن أن تخرج إلى الغابة وتجد شمعة في الغابة مرمية لوحدها؟ لا يمكن ذلك إلا إذا كان رائع، إلا إذا كان رماها إنسان. جيد، إذن الشمعة تدخل
الإنسان في صناعتها ونشأتها. إذن فهي مصدر، كيف هو؟ إذن فهي مصدر طبيعي للضوء. نعم، نمر الآن إلى الموالي. إذن الصورة الموالية، لاحظوا جيدا، لا تخلو بيت من بيوتنا في هذا الزمن من هذه الأداة، من هذا الاختراع، من هذا الاكتشاف. لا يمكننا أن نتخيل بيتا في عصرنا الحالي بدون ماذا؟ جيد، بدون مصباح. إذن بدون مصباح. جيد، إنه المصباح رائع. إذن المصباح الذي لدينا في المنازل هل موجودة في الطبيعة أم خلقها الإنسان، أم اكتشفها الإنسان، أم أبدعها الإنسان؟ نعم، رائع، نعم رائع. إذن الإنسان هو الذي أبدع هذا الجهاز. جيد، الذي يحول ماذا؟ يحول، نعم رائع، يحول التيار الكهربائي إلى ضوء. إذن هذا مصدر، كيف هو؟ مصدر صناعي أو اصطناعي للضوء. إذن نمر الآن إلى الموالي. الخلاصة، إذن مصادر الضوء كما رأينا. من يلخص لنا ما رأيناه؟ من يلخص لنا ما رأيناه؟ مصادر الضوء كما رأينا كم عددها؟ جيد، عددها كم؟ رائع، عددها 2. رائع، جيد. إذن مصادر الضوء نوعان حسب ما رأيناه في هذا النشاط. ما هما هذان المصدران؟ نعم، جيد، لدينا مصدر طبيعي خلقه الله عز وجل في الطبيعة ولم يتدخل الإنسان في صناعته، ومصدر رائع جيد جدا، ومصدر اصطناعي تدخل الإنسان في تكوينه وصناعته. جيد، رائع. إذن هذا هي الخلاصة التي رأينا. نعم، مصادر الضوء نوعان: مصادر طبيعية مثل القمر والشمس والنجوم والبرق، ومصادر صناعية مثل النار، الشمعة والمصباح كما رأينا. وهناك مجموعة من المصادر الأخرى التي يمكن أن تكون إما طبيعية خلقها الله عز وجل، أو اصطناعية تدخل الإنسان في تكوينها وصناعتها. نعم، جيد. الآن نمر إلى النشاط الموالي، النشاط الثاني. إذن لاحظ، صنف المصادر الضوئية إلى طبيعية أو اصطناعية بوضع علامة زائد أو الجمع في الخانة المناسبة. ما هو مهمتنا الآن؟ سوف أعطيك مجموعة من المصادر المتنوعة التي قد تكون طبيعية أو اصطناعية. المطلوب منكم هو تصنيف هذه المصادر. إذن المصادر الطبيعية ستقولون أنها هذه طبيعية، والمصادر التي أبدعها الإنسان واكتشفها وساهم في ابتكارها ستضعونها في خانة المصادر الاصطناعية. إذن لنتعرف على هذه المصادر. إذن لنبدأ بالقنديل. القنديل كلنا يعرف القنديل الذي يستعمل في البوادي التي لا تتوفر على الكهرباء. الناس الذين عاشوا في البوادي فهم يعرفون هذا الجهاز ويستعملونه كثيرا. ثم عندنا البرق، ومن منا لا يعرف البرق؟ عندما تتهاطل الأمطار ويكون الرعد والبرق، فهذه لحظة رائعة، رغم أنها قد تخيفكم كأطفال صغار، لكنها لحظة قد يستمتع بها البعض الآخر. عندنا المنارة التي توجد. من يذكرني ما معنى المنارة؟ ما معنى المنارة؟ جيد. في المواني، في القديم في المواني كانوا يضعون بناية شاهقة ويشعلون فيها النار طول الليل، لا يمكن أن تغيب عنها النار طول الليل. لماذا؟ لكي تراها السفن من بعيد وتعود إلى مرساها، لكي لا تتلف عن المسار الذي خرجت منه، لكي لا تضيع في البحار والمحيطات. وبالتالي فهذه المنارة عندما تلاحظ هذه النار المشتعلة طول الليل فإنها تستهديها وتعود إلى المكان الذي انطلقت منه. ثم نمر الآن إلى النجم. النجم كلنا نعرفه، مجموع والنجوم تكون في السماء. إذا النجم، الشمعة كلنا يعرف الشمعة. إذا هذه المصادر نعم، جيد. القنديل، جيد. القنديل مصدر اصطناعي. لماذا هو مصدر اصطناعي؟ رائع، لأن الإنسان تدخل في اكتشافه وفي صناعته. جيد، رائع. الآن البرق هو مصدر، كيف هو؟ مصدر طبيعي
خلقه الله عز وجل. المنارة جيد رائع، مصدر اصطناعي. الإنسان هو الذي ابتكر هذه الوسيلة لكي لا تضيع السفن في البحار والمحيطات. ثم نمر إلى النجم في السماء، والنجم إذا هو الذي أقسم به الله عز وجل، إذن هو مصدر طبيعي خلقه الله عز وجل. ثم في الأخير الشمعة، ماذا نقول عنها؟ هل هي مصدر صناعي أم طبيعي؟ هي مصدر اصطناعي جيد، الإنسان هو الذي اكتشفها واخترعها. إذن نمر إلى التصحيح لنرى الآن هذه الأشياء. جيد، إذن هذا هو الجدول. إذن كما قلنا سنذكر، عندنا القنديل قلنا مصدر اصطناعي جيد كما قلتم. البرق قلتم بأنه مصدر طبيعي لم يتدخل الإنسان في صناعته. المنارة كما قلتم هي مصدر اصطناعي. النجم خلقه الله عز وجل فهو مصدر طبيعي. والشمعة صنعها الإنسان، إذن فهي مصدر اصطناعي. إذن نمر إلى النشاط الموالي. نعم، لاحظوا الآن الفقرة الثانية من هذه الحصة، من هذا الدرس، سنتعرف فيه على الأجسام الشفافة والأجسام المعتمة، وأيضا الأجسام نصف شفافة ما بين شفافة ومعتمة. هذه الأجسام سوف نتعرف على خصائص كل واحدة منها وسنذكر بها إن شاء الله. إذن النشاط الثالث، لنبدأ. إذن لاحظوا، سنحلل الصور ونلاحظها. بعد ملاحظتها سنقوم بالتحليل. لنبدأ على بركة الله بالصورة الأولى. ماذا تلاحظون؟ هناك قطعة جيد، هناك قطعة زجاج جيد. لدينا قطعة زجاج تبدو كيف تبدو واضحة. لاحظوا هذه قطعة الزجاج، هل تمكن من خلالها، هل يمكن أن أرى الأشياء التي توجد خلفها؟ لاحظوا جيدا. أم تمنعني من رؤية الأشياء التي خلفها؟ جيد، لاحظوا جيدا، هي تمكنني من رؤية الأشياء البناية التي خلفها بصورة واضحة. إذن ماذا سنقول عنها؟ ماذا سنقول عن هذا النوع من الأشياء التي يمكنني من رؤية الأشياء التي خلفه بشكل واضح؟ إذن هو جسم جيد، هو جسم شفاف يسمح لي برؤية الأشياء خلفه بشكل واضح وجلي. نمر الآن للصورة الموالية. ماذا تلاحظون؟ لاحظوا جيدا، رائع، قنينة ماء صاف جيد رائع. إذن الماء، لاحظوا عندما يكون لدي الماء صافي هل يمكنني من رؤية الأشياء التي تكون من بعده؟ لاحظوا عندما في بركة مائية ماؤها صاف هل يمكنك أن ترى التراب التي توجد في قاعها؟ عندما تكون بركة الماء صافية جدا هل تمكنك من ذلك؟ نعم، جيد رائع، تمكنني من ذلك، يمكنني أن أرى ذلك إذا كان الماء صافيا. إذن فهو الماء، ماذا نقول عنه أيضا؟ الماء الصافي ماذا نقول عنه أيضا؟ نقول عنه أيضا بأنه جسم شفاف. إذن هنا الآن زجاج كيف يبدو؟ رائع جدا، زجاج محبب سميك. إذن هذا الزجاج المحبب السميك هل يسمح لي بالرؤية بشكل واضح للأشياء التي خلفه؟ لاحظوا، نعم، هل يسمح لي بذلك بشكل واضح؟ نعم، جيد، تكون الصورة غير واضحة. نعم، هو يسمح، ولكن الرؤية تكون غير واضحة. إذن جيد، هذا النوع من الأجسام ماذا نسميه؟ تكون الصورة غير واضحة. لماذا تكون الصورة غير واضحة؟ لأنه لا يسمح بمرور الضوء كليا إلى الجهة المقابلة، عكس الجسم الشفاف الذي يسمح بهذه الإمكانية، يسمح بمرور الضوء كليا إلى الجهة المقابلة. نعم، جيد، إنه جسم نصف شفاف لأن الصورة خلفه تكون ضبابية غير واضحة. الآن لاحظوا جيدا، ماذا تلاحظون؟ هذا النوع من الورق ماذا نسميه؟ لاحظوا جيدا، إنه ورق جيد، إنه ورق الأنسخ. إذا ورق الأنسخ هل يمكنني من رؤية الأشياء التي بعده إذا وضعته حاجزا بين عيني وبين الأشياء الأخرى؟ هل يمكنني من ذلك؟
جيد، لا يمكنني بشكل واضح، قد أرى الأشياء ولكنني لا أراها بشكل واضح وجلي، لا أراها. إذن فهو جسم نصف شفاف. جيد. نمر الآن إلى الصورة الموالية. لاحظوا ماذا تلاحظون في هذه الصورة؟ إذن ماذا تلاحظون في هذه الصورة؟ جيد. إذن هذه الصورة هي جيد، هي لجدار. إذن جيد. إذن هذا الجدار هل يمكنني من رؤية الأشياء التي توجد خلفه؟ لا يمكنني من رؤية هذه الأشياء. إذن هذا النوع من الأجسام ماذا نسميه؟ يسمى بالجسم المعتم. جيد، رائع. إذن هو جسم معتم لا يسمح لي برؤية الأشياء التي توجد وحده ولا يسمح بنفاذ الضوء عبره. إذن لاحظوا خلاصة واستنتاج. من يعطيني خلاصة؟ من يلخص لي ما رأيناه؟ جيد، رائع. إذن الأجسام 3 أنواع: شفافة، جيد، نصف شفافة، ثم معتمة. وما هي الأجسام الشفافة ونصف؟ ما الفرق بينها؟ الشفافة تسمح بمرور الضوء كليا، نصف الشفافة تسمح بمرور الضوء جزئيا. جيد. ثم المعتمة نعم لا تسمح بمرور الضوء، تكون الرؤية منعدمة. جيد، عبره. إذن لاحظوا هذه الأشياء. الأجسام الشفافة ليس لها ظل لأنها تسمح بمرور الضوء كليا وتسمح بمرور الضوء كليا، بينما الأجسام المعتمة هي التي لها ظل لأنها تمنع الضوء، مرور الضوء، لا تسمح بمرور الضوء نهائيا. لاحظوا يدي تمنع مرور الضوء فتكون لدي ظل. لاحظوا أيضا هنا الطيور، الحمام تمنع الظل ثم تمنع مرور الضوء فيعطيني ظل. نمر الآن إلى النشاط الرابع. لاحظوا جيدا، صنف الأجسام التالية إلى شفافة، نصف شفافة، ومعتمة. إذن هذه الأجسام التي سوف أذكرها الآن سوف تحاولون تصنيفها إلى إما جسم شفاف أو جسم نصف شفاف أو معتم. لدينا خشب، زجاج أملس، ورق مقوى، هواء، زجاج خشن، ورق أنسخ، ورق مزيت. إذن من يعطيني؟ جيد، الخشب يمنع مرور الضوء. جيد. إذن هو جسم معتم. جيد. زجاج أملس، جيد، هو جسم شفاف. جيد. ورق مقوى يمنع مرور الضوء، إذن هو جسم معتم. جيد. الهواء الذي بيني وبينك هل يسمح لي برؤيتك وأنت تراني؟ إذن فهو جسم شفاف. جيد. الزجاج الخشن المحبب فهو نعم تكون الرؤية عبره ضبابية، إذن فهو جسم نصف شفاف. جيد. ورق الأنسخ رأيناه فهو جسم نصف شفاف. رائع. ثم في الأخير الورق المزيت فهو أيضا تكون الرؤية عبره كيف تكون؟ ضبابية. جيد، رائع. إذن نرى هذه الأشياء التي قلتموها. جيد. التصحيح. إذن هنا نمر الآن إلى النشاط الموالي. إذن النشاط الخامس ماذا يقول؟ انتبهوا جيدا. إذن لاحظوا هذه الأواني. سوف أي من المواد التالية شفاف ويسمح بمرور الضوء؟ ماذا تلاحظون؟ لدينا هنا ماذا؟ إناء معدني. جيد، إناء معدني. وهنا ماذا لدينا؟ إناء بلاستيكي. جيد، رائع. ثم في الأخير ماذا عندنا؟ إناء زجاجي. رائع جدا. إذن هذه الأواني سوف نصنفها. أين هو الجسم الشفاف والجسم النصف الشفاف والجسم المعتم؟ جيد. أين هو الآن؟ أي من المواد التالية شفاف ويسمح بمرور الضوء؟ هل هو الزجاج أم البلاستيك أم الألومنيوم، الإناء المعدني؟ رائع، جيد. إذن الإناء الزجاجي هو الذي يسمح بمرور الضوء عكس الألومنيوم والبلاستيك. البلاستيك يسمح بمرور الضوء جزئيا هنا، بينما الألومنيوم يمنع مرور الضوء كليا ولا يسمح به. جيد، نعم. إذن هنا إناء معدني. سوف نرى الجواب، سوف نتعرف جميعا على الجواب. الجواب يقول، لاحظوا، الإناء الزجاجي هو الذي يسمح بمرور الضوء. لقد توفقتم في الإجابة عن هذا السؤال. إذن ماذا رأينا في حصة اليوم؟ ماذا رأينا؟ جيد، رأينا مصادر الضوء. وإلى كم من قسم صنفناها؟ قسمناها إلى كم من قسم؟ جيد، قسمناها إلى قسمين: طبيعية جيد واصطناعية. جيد. من يعطيني مثال لمصادر طبيعية؟ رائع. الشمس. ماذا أيضا؟ جيد. القمر. ماذا أيضا؟ البرق. ماذا أيضا؟ جيد. النجوم. جيد. إذن هذه كلها مصادر طبيعية. وما هي المصادر الصناعية التي رأينا؟
جيد. عندنا ماذا؟ الشمعة جيد. عندنا أيضا النار جيد إلى آخره. إذن هذه. وماذا أيضا رأينا أيضا الأجسام المعتمة والشفافة ونصف الشفافة. إذن من يعطيني مثال لجسم شفاف؟ جيد. الهواء جيد. ماذا أيضا؟ الماء الصافي جيد. الزجاج جيد. إذن من يعطيني تعريف للجسم الشفاف؟ رائع. هو الذي يسمح بمرور الضوء كليا. هل له ظل؟ هل للجسم الشفاف ظل؟ لا، ليس له ظل. وما هو الجسم الذي يكون له ظل؟ هو الجسم المعتم. جيد. من يعطيني مثال؟ نعم، السبورة الخشبية جيد. الجدار رائع جدا. الإنسان، أنا قد أمنع الضوء أن يمر إلى خلفي، وبالتالي هنا أتحول إلى جسم معتم. إذن رائع جدا. والجسم النصف المعتم، من يعطيني مثال بهذا؟ الذي رأيناه مثلا رائع. الأنسوخ جيد. الزجاج أيضا، الزجاج المحبب الذي يكون في بعض النوافذ. إذن لماذا سمي نصف معتم؟ لأنه يمكنني من الرؤية، ولكن رؤية ضبابية. ما معنى ضبابية؟ غير واضحة. غير واضحة، تحتاج إلى بذل مجهود كبير للتمييز بين هذه الأشياء التي توجد خلفه، وقد أتمكن من ذلك أو لا. جيد. إذن أعزائي الأطفال، حصة اليوم انتهت. شكرا على مشاركتكم المتميزة والفعالة. أتمنى أن أراكم في حصة قادمة إن شاء الله بخير وعلى خير.